كفكب دموعك وانسحب يا عنترة، فعيون عبلة أصبحت مستعمرة، ولتبتلع أبيات شعرك صامتا صامتا، فالشعر في عصر القنابل صرصرة صرصرة. وابعث لعبلة في العراق تأسفا، وابعث لها في القدس قبل الغرغرة، واجمع مفاخرك القديمة كلها، واجعل لها من قاع صدرك مقبرة مقبرة. يا فارس الفرسان، يا فارس الفرسان، صرت فريسة، عبدا ذليلا أسودا ما أحقره. ويدار عبلة بالعراق تكلمي، هل أصبحت جنات بابل مقفرة؟ هل نهر عبلة تستباح مياهه، وكلاب أمريكا تدنس كوثرة؟ ضاعت عبيلة والنياق ودارها، لم يبق شيء بعدها كي نخسره. في الجاهلية كنت وحدك قادرا أن تهزم الجيش العظيم وتأسره، لن تستطيع الآن وحدك قهره، فالزحف موج والقنابل ممطرة. والسيف في وجه البنادق عاجز، فقد الهوية والقوى والسيطرة. وحصانك العربي ضاع صهيله بين الدوي وبين صرخة مجبرة. وهلا سألت القوم يا ابنة مالك كيف الصمود وأين المقدرة؟ هذا الحصان يرى المدافع حوله متأهبات والقذائف مشهرة. لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولصاح في وجه القطيع وحذره. هذه يد الأوطان تجزي أهلها، من يقترف في حقها شرا يره، فدعوا ضمير العرب يرقد ساكنا في قبره وادعوا له بالمغفرة. عجز الكلام عن الكلام، وريشتي لم تبق دمعا أو دما في المحبرة.